Wesh la famille, on est arrivé à Tokyo, il est 8h30 du mat et j'espère qu'on va passer une très bonne journée. Donc جينا لطوكيو لواحد le type d'hôtel اللي سميتهم les capsules hôtel. Les capsules hôtel c'est واحد le concept que j'avais vu في واحد le reportage. وقيلا بدا هنا في الجابون après le concept a été exporté في d'autres pays de l'Asie. Donc c'est pas un hôtel qui fait des chambres avec des salles de bain, des douches classiques ou des chiens. C'est واحد l'hôtel qui fait des capsules. تلقى واحد ناس في واحد لا petite capsule تحت منه واحد حدا واحد تحت منه واحد تحت منه واحد. Donc on s'est dit on va pas venir à Tokyo بلا ما نجربوا هذا الكونسيبت ديال كابسول اوتيل باسكو سي ان كونسيبت دو مالاد. انا خرجت دابا لبرا باش نهضر معكم باسكو عندهم ان ريغلومون شويه ستريكت. ما خاصش بنادم يهضر بالقوات في لي كولوار، ما خاصكش دير لالارم ديالك باش ما تفيقش الناس اللي جالسين حداك. الا بغيتي شي حد يفيقك فو دير في لا ريسبسيون ما تيجيو تيفيقوك. ولكن لو تروك اللي عجبني سي كو سي ايبر بروبر. تدخل تعطيك واحد لي بيجاما، تضرب واحد لي بيجاما هادو تلقى كلشي لابس بحال هذاك الشيء ديال الكولوني دو فاكونس. شنو اخر تعطوك فوطه ديالك، تعطوك طونتيفريس، تعطوك مشطه باش تمشط شعرك. لي تواليت سون ايبر بروبر، كاين ان سبا، كاين زعما كلشي ايبر نقي. زعما كوتي بروبرتي يا ريان ا دير. خرجت لبرا باش نهضر معكم باش ما نديرش الصداع. دابا جو في رونتري جو في بارطاجي افيك فو ان بو لامبيونس ديال الكابسول اوتيل. كي بلا ما نقول لكم حنا اون طونك مغاربه البارح داخلين تنهضروا بالغوات وداك الشيء فهمتي ريغلومون لازم ما فهموا والو. مساكن هما لي جابوني تشوف فيهم تيحنيو الراس سكات الادب الاحترام. حنايا داخلين عليهم درنا لهم الروينه بهاد الكابسول. مي بون انا دابا جو في رونتري جو في بارطاجي افيك فو لي فوتو. ما غاديش نهضر لي فيديو بلوتو، ما غاديش نهضر بزاف باسكو يفهم ان مينيموم de silence. Et j'espère que vous allez aimer. Après, on Tokyo, on va partager avec vous une journée de malade. Bye. Voilà, donc مرحبا بكم في ma capsule. Présenter un peu qui est le beat. Voilà, donc ça ressemble un peu à ça. Une télé dialogue. Donc un petit coffre-fort. Une chat des trucs de valeur. Gims, j'ai les boutons. C'est pour charger le prise. Truc USB. On a la petite les écouteurs. On chauffe la télé. On chauffe la télé. Là c'est pour la lumière. Là c'est la lumière بشتغلها. On va dire que c'est pour. Après là c'est pour la clim ou le chauffage. Ça va. C'est ça la capsule hôtel. الناس تيدخلوا généralement هنايا باش ينعسوا. C'est tout. Donc il faut pas faire beaucoup de bruit parce que كاين شي واحد حدايا وشي واحد فوق مني. Bon. Une information pour le prix. نعطيكم le prix ديال كاع les trucs اللي تمشيو ليهم. هاد la capsule hôtel جاتنا à peu près 25 € la nuit الواحد. À peu près 300 dirhams الواحد la nuit. Donc pour les avantages que ça donne, c'est vraiment pas mal. C'est hyper propre, ou même les lits sont bien pour dormir, c'est reposant. Donc il y a de l'entrée de on sort à Tokyo et on se revoit. Je بنيتكم الدراري. T'es japonais ça. Gros. Maître Yoda. Peut-être Slima. David. مرون ناري. اخي شي انت جات معاك طوب خرجنا من اللوتيل فينا المود ديال الجوع. عرفتي واحد الصاد كاين هنايا انكرويابل 35 دوغري اللي كاينه في طوكيو.
Donc d'abord نحاولوا ناكلوا شي حاجه en même temps نديروا البروغرام ديال لا جورني. On va essayer de profiter un maximum اليوم من طوكيو باسكو يكون هنا غير يومين بلان في طوكيو. واحد النهار غنمشيو فيه المون فوجي وغادي نجي والنهار الاخر غادي نمشيو لكيوتو. دونك دابا جينا ناكلوا بعدا ونقادوا البروغرام ونشوفوا واش غادي نجيو هاد طوكيو هادي باسكو يا انورميمون دو شوز افوار. واخا تبغي تشوف كلشي غيخصك شهر انا راه بغيتي تشوف كلشي. حنا هو يسير نشوفوا كاع داكشي الزويون اي تو نبارطاجي معكم كاع لي تريك افوار. وحنا خرجنا نمشيو من لوتيل on va faire un peu de tourisme. نمشيو لواحد البلاصه سميتها طوكيو. سميتها هذيك طوكيو شنو؟ هارايوكو. هارايوكو بلازا سي ان تروك في لي ميغوار. تسمك تناقص كذا كيف شفنا sur internet كاين دي سبوت زوينين pour prendre des photos واعرين. On voit plein de spots aujourd'hui. Donc اليوم ça c'est un programme trop chargé اليوم. هذا c'est le premier spot. Donc juste pour info غناخذوا دابا le JR train. transport هنا في الجابون غالي بزاف. دونك كنا سولنا قبل ما نجيو قال لك il faut acheter ce qu'on appelle les JR pass. هاد les JR pass تشريهم في ils sont interdits pour les japonais تيعطيهم غير les touristes. حنا شريناه من عبد المؤمن في كازا. كاين واحد لا سوسيتي تتبيعهم. دونك سي دي باس هما هادو. سي دي باس qui coûtent واحد 2650 dirhams pour 7 jours illimité. دونك الناس العاديين تيدوزو من هنا تشوفو تيكومبوستيو التيكي. حنا اللي عندنا الجي باس تدوز توريهم غير بحال هكا الباس ديالك ابخي تدوز عندك لي ليميتي في كاع لي ترونسبور اللي كاينين في طوكيو اللي تيبداو بالجي. سي اون شين فيها لي تران لي بوس لي مترو كاين بزاف ديال لي تران. دونك دابا نمشيو نشوفو هاد هارايوكو ماشان شويت ونشوفو كي داير هادشي. حنا جينا هارايوكو ستيشن. انا بدا الفلو ديال الناس تيكسر. نوريكم واحد الزنقه. سي لا و تو فوا كو في طوكيو شو الزنقه شحال عامره صاحبي شوف. يلا انكرويابل. تو استقرار بعد شيء هذه الشوكومينت كيكون طارق بنين. واو الحمار عرفتي كاين لا فريشور اللي فيه. الناس اللي تيعجبهم داكشي بروتييني وداكشي هنا كاين لو شوا ماشي اغوغو. شو مي جو سي با سكو تو برون اييه لا زيد الله وصافي. لا كترضى ناخذ هاد كل شوكومان. مزيان كاين غالي شويه. وزاني ماشي بحال شي عصير ديال الجابون. شنو هذا؟ مرون نشاطه شو شاطه multi vitamines et اسونسيال essentiel. سي لو دكتور كي بارل. Bien démarrer la journée. الحاجه اللي غريبه هنايا في طوكيو سي كو سالينا من الزبل. شي ثلث ساعه هنا تنقلبوا على بوبيل والو يا با دو بوبيل. يا با دو بوبيل. وما تجيك حشومه هنا تحط ليهم هذيك. هي عمرها طويل. ما لقينا طارود الزبل حنا فيه الزبل ديالنا ويجي واحد خونا قال لك يمكن لكم تشلحوا الزبل هنايا ما تخلطوش مع الزبل ديالو. والحماق اصاحبي عالم والله حتى عالم. المغرب بنادم ماشي فهمتي تيخرج يدير الزبل بصح ما صافي. هنايا فهمتي سي امبوسيبل باسكو تشوف الزناقي كاملين نقيين حتى شي واحد ما تيلوح شي حاجه في الارض. دونك il faut respecter l'environnement. هنايا جينا لك واحد طوكيو بلازا. طوكيو بلازا هو اللي فيه داك لي زيفي ديال الميغوار. ناخذ كيلكو فوتو. انا جو بارطاجي افيك فو ان بو هاد البلاصه كي دايره. تعجبكم مي فريمون الجابون عالم. لي باساج بيتون سي اون فول سي دي فول ماشي جوج ولا ثلاثه اللي تيخداو. شي 500 600 واحد تيخدم. Hello man. هذا جولي سبوت هذا. تلقاو بزاف الناس في طوكيو الا دخلتوها تلقاو تياخذوا لا فوتو مع هذا السبوت هذا.
Et la liste du programme, dire tout ce qu'on peut faire à Tokyo. On va décider d'abord finalement. ندير ريكوجيان ار اي واحد عنده لا ليست وواحد عنده جوجل ماب. ندير هاد ريكوجيان. دابا بغينا نمشيو نشوفوا واحد لو طون وداك لي جي ار باس ديالنا كاين سيغتان ميترو اللي ما داخلش فيهم دونك دابا جينا باش نشريو هاد لي ماشين هادو باش نشريو ان تيكي باش ناخدو هاد لو ميترو هذا نمشيو جاب وعينا دونك هنا تجي في هاد لي ماشين تطابي شحال عندنا؟ تطابي لو نون ديال لا ستاسيون فينال فين غادي تمشي تختار لو تيكي وهنا سي بوسيبل تقول لي واش بوغ اون بيرسون بوغ دو بيرسون بوغ 3 بيرسون شي بحال هكا. دابا نشوفو نحاولو نعرفو نخلصو ولا لا جرب هنا جرب هنا. هنا هادو لاكارت هنا لاكارت. هاي تزقلك هيا ميل حنا جينا لأساكوسا فيها واحد لو طومب كاين واحد لا غو معروفة في طوكيو عامرة بلي ما كاين غير لي شوبينغ ما كاين غير لي تيبيعو كلشي هنا بحال قلتي السويقة ديالهم كاين ناس بزاف هنايا pas mal l'ambiance. Les bouddhistes, les japonais. C'est vraiment fait. C'est pas des temples bouddhistes. Si. Ça y ressemble. Yeah. C'est pas des temples bouddhistes. Chinois, c'est des bouddhistes chinois. Hein? En fait, il y a bzaf ديال il y a pas que les bouddhistes. Il y a bzaf des trucs. On va les religions locales. Franchement, des confusions. ندخلوا لداخل ديال الطومبل نشوفوا شنو كاين ما يتشاف. اون فات الطومبل هذا كاين واحد البلاصه اللي فيها العافيه الناس تيجيو تيبقاو يديروا بحال هكا الدخان حنا نديروا شويه ديال التفوسيخه ديال الجابون. حنا دخلنا لداخل ديال الطومبل كاين واحد البلاصه بحال ديك لا فونتين دو تريفي ديال فينيس ديال لا روم بلوتو الناس تيلوحوا الصرف. يلا ان بتي فو tu vises bien hein. حنا جينا لان كارتي دابا سميتو اكيهابارا. Akihabara, c'est le quartier ديال les geeks. Et tout ce qui est boutique de manga, boutique de jeux vidéo, fait avec les expositions, les éditeurs de manga, du Japon, c'est une culture. Donc là, on sait très bien que le Japon, c'est un pays qui vit le manga ou les animes. Là, c'est pas trop mon truc. هذا لو كارتي هذا تشوفوا كلشي داير دي ديكيزمون بحال هكا بنادم فهمتي عايش اللحظه ونشوفوا سكون بو تروفي دانتيريسون هنايا في هذا لو كارتي هذا. لي فيغورين وداكشي ديال لي مانغا Akihabaraのど真ん中でさ。t'as vu chaud avec le bâtiment qui est derrière, c'est bien incroyable.
بنادم داير الصف باش يدخل يشوف دي بوتيك ديال لي مونغا باش على ماشي Il y a un truc qui est impressionnant à Tokyo, c'est que ça ما كاينينش بنادم تيمثل الصراحه. Je sens que c'est un peuple qui a une dignité, كاين تتحس بان peuple qui est digne. تلقى الناس دوك اللي خدامين مع الطريق ملي تيكونوا دايرين شي كونستركسيون ولا شي حاجه ولا تيعاودوا شي طريق تلقى الناس راجل عنده 90 عام واقف خدام. Donc c'est des gens, c'est des bosseurs. ماشي غير اجيو يمثل لك يدير في الزنقه ويقول لك عطاني 5 دراهم alors que il peut très bien aller travailler. Eh oui. Je dis ça, je dis rien. Bon, سالينا شويه في اكيابارا. دابا نمشيو لشينجوكو. شينجوكو وشيبويا هما لي دو كارتيي اللي فيهم لومبيونس في طوكيو. فيهم شويه ديال النايت لايف، فيهم لي ريستورون، فيهم فين يقدر بنادم يخرج. دونك نمشيو دابا لشينجوكو كومسا نكونو حدا الدار حدا لوطيل باش ندخلو نرتاحو شويه. دونك جو با جو في فينير هاد الفلوق دابا ولا حتى بالليل. مي جو بونس كو لا جورني ايتي اسي رامبلي et on a vu un peu à quoi ressemble Tokyo. مازال تابعنا demain un voyage ou là après-demain le mont Fuji. Mais je pense que demain غنجلسو نرتاحو pour voir Tokyo aussi et lundi الصباح نمشيو le mont Fuji. Mardi matin نمشيو نشوفو le mont Fuji. Donc sur ce, je vous dis merci. Je remercie tous les potes qui ont partagé le vlog, tous les commentaires positifs qui ont donné. Donc voilà. Merci à vous. Salut. Loving me was all you tried when you were around. I've been told too many times now. Yeah, loving me was all you tried when you were around. I've been told too many times now. But somewhere I'll go run and hide, looking for a new start. Yeah, somewhere I'll go run and hide, looking for a new start, for a new start. Looking for a new, looking for a new, looking for a new, looking for a new. Don't wanna be trapped, don't wanna be down, don't wanna be stuck in this town. Don't wanna be trapped, don't wanna be down, looking for a new start. I have told you many times now. Yeah, can't you see that I just need